شنو هذه؟ شنو هذه؟ شنو هذه؟ شنو هذه؟ بس إذا أبويا وشه مليان دلوقتي، بس لما كان يعني أصغر و thinner كان زي شوية، مش للدرجة دي، بس إنه بس اختك تمارا مليانة اكثر منك. لا. ولا زي كذا؟ زي، بس لا، أنا جسمي، أنا كجسم جسمي ضعيف، عشان كده بس نفس الحاجة. مبينة هي مليانة منك لأنها أقصر مني. بسم الله. بسمة شو؟ كرشها كذا. والله بسمة ايش هذا؟ شو؟ كذا. شايف؟ أنا بطني صغير. شو بك؟ شو بدك؟ هذا من ورا بروم. بروم عم يطبخ وأنا عم آكل. تعال أعلمك واحد، أعلمك واحد حلو. ارجع طقه. ايوه. حط هذا هنا، وهذا هنا، وهذا هنا، وهذا هنا. طيب. مين حبيبي أنا؟ في صورة كتير حلوة لديالا هنيك، شفتوها؟ هذا هنا. على مبسوط باش؟ مبسوط بس مرضان. هون في شيء عم يوجعك؟ لا، بدي عم بيجي بدي احكي، بحس بدي اسهل. لو ما في بنات كان قلت انا هون في شيء عم، في شيء هون ما عم يطلع، ما عم ينزل. لو ما في صبايا قاعدين معي كان قلت لك شو الدواء يا شي كوع. شي كوع. اشوف باش باش، وريني وريني الموبايل. في كم صورة بوريك اياها انا وثانية شفتها؟ لسه جداد، قدام ولا جداد؟ يا انا قدام ولا جداد؟ قدام. قدام هيك عم لسه ما وصلت. وصلت عند الحفلة، صور الحفلة. امشي يلا. وريهم لارا. Wait. عشان تعرفي السوريين يعملوا ايه مرات. You must take care. I will. يعني بس انا بشوفي، يعني بس تشوفي الصورة اسأليني انت عامل كذا ليه، حجاوبك على طول. Okay. شو عملت؟ لا، الصورة انا بدي. الحلوة. رسمت برايي. بدعنا بالجيتارات اليوم، شفنا ولا لا؟ ما مداكم دري دري وبعدين قلبنا بالواس. لا كثير حلو اليوم بالجيتار. يا مصطفى ما ادري ايش قصته، خربها في النهاية ومسك الجيتار وقام يطبل عليه. كثير حلو اليوم. سمعت الاغنية اللي غنيتها كاملة؟ انا بالوسط اجيت بس كانت كثير حلوة. وحياة الله غنيتها باحساس. حبيتها والله. سراج ولا تذكرت؟ لحقت على ايه ونيك انا بالوسط اجيت، يعني شفت وكنت رايق حتى بملامحي. ابراهيم شفت ازاي كل حد حب الاغنية؟ كل حد. مصطفى ما هي كثير حلوة. لا لا تشوفني انا ازاي غنيت؟ كيف؟ لا والله قلت. Honestly. مين honestly هذا اللي كل ما قلت شيء تقولي لي؟ يا انا هديك. اقول لك انا سيبينا من honestly. يعني الصريحة. بصراحة بصراحة. صراحة. بتعرف قد ايه صار عندك انت جيتارات؟ عندك 7 ها؟ Everyone ايه going crazy with the song. زهر عطاك جيتاره. ايه هذاك Yeah, لما جيت انا اغني مصطفى بالعربي. ايه قال ياخذوا ابراهيم. All my friends and family got up, they stood up and they started screaming. انت عم تطلع على العالم. الجيتار دياله هذا. زهر بطل. والجيتار الهدية. من جد يا جماعة صرنا 6 اعواد. انا جيتارات او 4 جيتارات مع الجيتار حقك 5. انا بعرف شفتك كيف عم تعمل. What the hell is that? Oh. انت عامل من فوق انا من تحت. يلا بلش. ارجع اعملها وانا بعمل. خلص خلص فهمت. ليش ما عم تعمل من فوق؟ شنو فوق؟ لازم تعمل انت من فوق، انا بعمل بس هيك. بس ما روح جيب لنا هذا ومستحيل المكياج هذا مستحيل. okay بس وجهي. بس ما وين راح؟ بس غسل وجهك بعدين. okay اكيد. وصلنا الحين قلب. مرهوم خلي هيدي. When did Joanna tell me today? شو بقول لك يعني؟ Oh, you can't tell me. اكيد. Good or bad? Good or bad? لا for sure good. باش عم بغلي مي، كنت بساوي شيء ينسون او شيء. طب سوي لنا مرمية. طب افتحوا زف هدول اليانسونات فيها واتركهم يتخمروا. شو؟ هدول اليانسونات اللي امبارح حطيتهم، هدول عزوز حبيبي عزوز، هدول اللي حطهم فوق جنب الميكروويف فوق البراد. زدته كله؟ حط هيك كم شيء زته واتركهم يتخمروا، يفور ويخمر خلص. يفور يتخمر. طب والنار مين يطفيها؟ طفيها طفيها بس يفور وطفيها، اتركهم يتخمروا. طب ما يتغسل هذا؟ لا عشب عشب ما في شيء، ما في شيء. اذا بدك نص ما بدك؟ لا لا يلا يلا هيك كفي. هكا هكا قدم منهم مرة ثانية. كمان؟ هدول واحدة ثانية. غبي هيدا، غبي هيدا، غبي هيدا. رح تنشف بسرعة. شو عم يحط هداك؟ طيب ما فاض. هدوك اللي جبته من عند هدوك. ما فاض. صح؟ طفيته؟ أنا كمان بدي شوي. طفيتهم طفيتهم؟ بسرعة رح ينشف. طفيتهم عزوز؟ لا لا تعال نسوي. خلي هيدي. يلا خلص طفيهم، طفيهم وغطيهم، طفيهم وغطيهم. يلا. ما عادي عادي طفيهم وغطيهم بيشربوا. تعال هون. لسه هي قاعد يغلي. شو هدوك؟ هذا قاعد يغلي. بابونج. يلا تعال. ما بدك؟ لمين هيدي؟ كثير بحب هالغنية. لتانيا هدول. عزوز أنا رايحة أنام. هيدي لارا. زاهر drew. لا بشعرك بس مش وجهي. مين اللي راسم كده؟ زاهر. حلو. أنا عارف أرسم بعد. Really؟ طب ارسم حاجة. اديني صورة لك. بترسم portrait؟ لا. يا مام بلا نقة بلا. بلا خبر. مسكر عيوني عشان ما تفوت. بلا خبر. قاعد اتذكر ناظم. طيب يعني. طيب. لا حبيبي. طلع فيه. صوتي بعتوني. المفروض عاد لو يشوفونا الاساتذة يشوفونا قديش نونو بتحبك؟ قديش نونو مبسوطة فيكي؟ عيني عيني. ليش هذا ليه؟ بس عندي ايه رمانك يا حياة الله معاي بالوجه. مو هي حبيبتنا شو اسمها هي اللي تحط لنا make up؟ تحط 2 كيلو على وجهي. إيه لسه باقي لك شوي، اقول يا بنتي ناطر. إيه لسه بس شوي لين وجهك يصير كأنه اسمنت. شوف وجهك كله حبوب. ايه لا مو وجهي، وجهي وجهي. ما في ما في. أنا لا لا لا. طب put it right here. طلع فينا مسح. عارف People. غمض عيوني عايش الحياة. ايه غمض عيونك. يلا انا بروح انام. انا رايح انام. 5 دقايق. يعني في فتاة رقيقة. 5 دقايق. لا تمسح لي وجهي. رقيقة؟ رقيقة. أنا أصحى من كيلو. دخل قصدك مرحبا، أقول رقيقة ما قلت سمينة. Yeah. باش لارا، بس ما قلمت هذا. قعدتي معاكم هنا؟ لا please اقعد معنا. كثير كثير كثير. بسمع، أنا حاسس إنه ملامح وجهي لا، تاني، تمسح تاني. من كثر ما مسحتي هنا وهنا ما عملتيش حاجة. يعني حاسس إني بقوم بدور عيني ما ألقاها. ايه الله الله الله، فوق ما تخيلي. اه Together. ايه فوق ما تخيلي. No way. اعتبريني زاهد. يقول كده واحد، يقول كده واحد، يقول كده. That's nice. واحد يقول كده، واحد يقول كده. لا لا لا، ما فيش حد كده. واحد يقول، حد يقول a lot of things. Good night, Ebro. صدقتي بروحي مش هتخيل قد ايه. قدام، اسمع، بس كلهم بكرة حلوين. وياك يا ابراهيم بسوي قدام جورج حركات كنت وزوق. بكرة انزلوا بكير. هتودينا في داهية، هتودينا في داهية. طلعوها؟ المهم اي صح، بكره بكره لازم نصحى بدري عشان ما نعمل. كثير لما صبوا لك شعراتك. صراحة لا، انا بالساعة 4. That's good to know. كثير رجال ونص. أحبين كثير حلو إذا قصيت شعرك. The most important thing that thing still between me and وانا you ودي انا ليش كذا طيب؟ لا حتسوي لنا and I. تكوني مرتاحة مبسوطة. أنا عم بشتغل معك. آخر وحدة بقى. ما عادش أعمل هيك. كيف هو يعني؟ ما عادش أعمل هيك. طيب. مش الكاميرا. لك غسلي وجهك قبل ما تنام. بكرة صح؟ لا إيه حبوب في قلبي. لا لا تبون اللي ذليت وجهي فيها، كل ما قلنا شيء قالوا لي تبون تبون. لأنه أنت كنت راح تموت لما تعصبت. لا بالعكس. بالعكس بالعكس. شو هذه اللحية اللي مسويها أنت؟ كيف بس؟ والحلاق حبيبنا لحام أصلا. عرفني أنا. بتضحكني. اليوم ترى ما حد حلق منكم. بدك تطلع باشولارة أو بدك تطلع أنا بمسح لك وجهك؟ كلنا حلقنا فوق، ما حلقنا تحت. حتى زاهر حلق. اليوم سوى سباكة في وجهي. شو سوى؟ سباكة. أنا مشتاق لك يا لارا. والله العظيم. كلنا يعني. خلاص خلاص. اه. حبيبي. حطي هنا هنا حطي هنا لابس لابس قميص ولا لابس؟ عشان تعودنا. قميص. شلة قميص. I don't want. يا بنت الناس خلاص تحكي لا لازم رقبتك. By the way, every, everyone. When you and Ibrahim left, no one talked. انا بسوي كان نفسي يعني مو انتم بالخليج اللي طلعوا قبل فترة ناس ريتو ما خلص أصلاً كثير. ألف ألف شكر ألف شكر. إن شاء الله نغني. بدايتك وقعدتي هنا؟ The dress that I was wearing from Ice Tea. ايه. بدايتك وقعدتي هنا بقى؟ لا تعال. ايه. Sit with us baby. هذا بقوم يساوي الزهورات والشوكولاتة. بدايتك يا بقى؟ حبيبي تقول لها أسرار. ما في أسرار، العالم كلها عم تشوف. بروح عند العنان شيء. لا يا عمي أسرار شو عود سهرانين. جيب عودك ودندن طربنا. والله جاي تسمعوا؟ لا لا ضحكنا ضحكنا. بس وقت العود. تعبانين تعبانين كلياتنا. ايه. ولا حاجة. فإنه Do you know who I'm talking about? ايه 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 ايه. اذا مجرم لكنه ابني، مجرم لكنه أبي، مجرمة لكنها أمي. أطفال، نساء ورجال يدخلون السجن، قد يخرجون فيواجهون المجتمع ويندمجون أو يتخطون مجددا. الأحمر بالخط العريض. أحمر بالخط العريض.